السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم بفيديو بسيط كده روتين طبعا، بعد كام يوم تعبانة بقى وكده، فقلت اعمل معاكم كده روتين بسيط النهاردة كده ونعمل مع بعض الغدا. فدلوقتي بقى، لو اول مرة تشوفوني، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. ويلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ الروتين بتاعنا كده، نروق المطبخ كده مع بعض. ودلوقتي بقى نبدأ كده ايه بالأزايز. معانا طبعا أزايز التلاجة، طبعا بنغسلها كده ونبدأ بيها. طبعا أول حاجة الأزايز، وبعد كده الكوبايات، وبعد كده الأطباق. انا بصراحة والله بقالي كام يوم كده تعبانة ومش قادرة اعمل حاجة، فقلت اما اقوم اتشجع معاكم كده واشتغل وشجعوني كده وقولوا له ايه رأيكم في الفيديو ده، لان انا ما بحبش اعمل اللي هو الروتينات والحاجات دي. بحسها مش بتشجعوني فيها كده، فحاولوا تشجعوني كده عشان ايه نبقى مع بعض على طول. انا طبعا بقالي فترة كبيرة ما صورتش، فاعذروني، فكنت تعبانة جدا والله. دعوة منكم كده حلوة، وان ربنا يشفيني كده يا رب واطمن ان شاء الله. دلوقتي طبعا انا بغسل الازاز وبنضف قلبها كويس جدا، وبحطها بقى تحت الفلتر كده تتملى، ونغسل الغطيان بتاعتها بالشكل ده كده. الازازة اللي بتتملى بنغسل غطاها وبنغطيها على طول. يعني هما يعني حبة مواعين كده مش كتار، بس طبعا الواحد كان مكسل وكده، فنتشجع بقى مع بعض، واللي عندها حاجة تعملها كده ويومنا يبقى حلو كده، ونبدأ بسم الله كده عشان اليوم يبقى حلو من أوله. فضلا وليس أمرا، اللي مشتركش في القناة يشترك. ما تنسوش تضغطوا لايك للفيديو، عشان اللايك بيدعم الفيديو ويظهر لأكبر قدر من الناس. وهنا كنت قربت اخلص بقى كده، بخبشته في الاطباق، وما عادش معايا بقى غير الحلة والطاسة والكازرونة بتاع اللبن دي اللي في الحوض. دلوقتي هغسلهم برضو، وهرجع اوريهم لكم بعد ما اغسلهم. غسلناهم كده وشوفوا شكلهم معانا فلة كده بالمعو. طبعا نسيبهم بقى يتصفوا شوية وهعينهم، ونغسل بقى الحوض. والبوتاجاز بقى نغسله مع بعض كده وننضفه عشان نعمل بقى الايه الغدا مع بعض. وده الاستاذ عمرو دخل كده، ما كانش يعرف ان انا بصور. وهنا خلصت البوتاجاز وشكله،
وده منظر الحوض بتاعنا كده نضف، وبقى كل حاجة كده تمام. قمة الراحة النفسية لما بنلاقي المطبخ بتاعنا كده، بتبقى راحة مفيش بعدها راحة. دلوقتي بقى نبدأ نعمل الايه الغدا مع بعض. انا هعمل مكرونة بشاميل. طبعا صينية مكرونة كده على قد الاولاد وكده، لان طبعا يعني انا ممنوعة من الحاجات دي وكده، فانا هعمل صينية مكرونة كده على السريع. فدلوقتي انا عندي نص كيلو لحمة مفرومة، نزلتها كده خدت صدمة كده في الطاسة على طول بدون اي دهون. لما غيرت لونها نزلت عليها بالبصل، بصلتين كده مفرومين في الكبة. وبدأ البصل بتاعنا يدبل كده، نزلت بقى بالبهارات بتاعتنا: ملح وكمون، شطة، وفلفل اسمر، وكزبرة، وسبع بهارات. ودلوقتي بقى ندي اللحمة بتاعتنا كده تقليبة حلوة بالبهارات. وبعد كده هنزل عليها بمعلقتين كده من الصلصة، معلقتين كبار صلصة كده، ونقلبها ونسيبها بقى تتعصج. ودلوقتي هنزل عليها بمعلقتين توم مهروسين، نقلبها بقى ونسيبها تكمل سوا. وطبعا المية بتاعت المكرونة بتاعتنا قربت تغلي، فدلوقتي هنسلق بقى المكرونة. ودلوقتي انا هعمل البشاميل. دلوقتي انا بصراحة جربت البشاميل باللبن البودر، بصراحة احنا حبيناه اكتر من اللبن التاني. والله انا عندي اللبن التاني في التلاجة، بس انا حابة اعملها بلبن بودر. ودلوقتي دول 6 كوبايات مية، هنزل عليهم ب6 معالق هرميين من لبن البودر، ونعمله ونقلبه في بعضه كده على البارد، ونسيبه بقى لما يغلي يبقى زي اللبن التاني. بس بصراحة بيخلي البشاميل جوسي كده وطعمه جميل جدا زي بتاع المحلات، اطعم من اللبن البلدي. تسيب اللبن بقى بتاعنا كده لما يغلي، وبعد كده هنعمل البشاميل. والمكرونة بتاعتنا ميتها غلت كده، ننزل بالمكرونة. طبعا المكرونة، المية بتاع المكرونة ما فيها ملح بس، طبعا بدون زيت. ودلوقتي بقى جبت طاسة، جبت حلة كده على ننزل فيها معلقتين سمنة ومعلقتين زيت، 2 و2. انا مش مكترة الدهون عشان انا مش حابة ان انا ازود دهون في البتاع، لان اللحمة فيها دهون كافية، فانا عم مقللة في البشاميل دهون. فدلوقتي هنزل ب4 معالق كبار من الدقيق، ونقلبهم كده. نفضل نقلب لحد ما الدقيق يتحمص معانا خالص وريحته تروح. طبعا اللبن بتاعنا قرب يغلي اهو. لو عندكم لبن بودر جربوا البشاميل باللبن البودر وقولوا لي رأيكم، لان بصراحة انا حبيته، لانه بيخلي البشاميل كده يعني ليه نكهة تانية كده وجوسي، وبقى طعمه جميل جدا.
ودلوقتي بقى هنزل على اللبن، على البشاميل بتاعنا باللبن كده بالشكل ده، ونقلب بقى على طول بالمضرب. طبعا كده هنفك الدقيق بتاع البشاميل كده، لان طبعا هو الدهون فيه قليله ومكتل معانا، بس هيفك بسرعه. ايدينا في المكرونه، نقلب المكرونه ونقلب البشاميل على طول. ودلوقتي هنزل بقى على البشاميل بنص معلقه ملح، وربع معلقه فلفل اسمر، ونكمل بقى تقليب في البشاميل لما يستوي معانا. طبعا هو بيكون قوامه خفيف بس بيتقل بسرعة لحد ما يغلي كده ويطلع فقاقيع. دي المكرونة بتاعتنا كده، انا صفيتها، طبعا ما بتتغسلش، بنصفيها بس من المية كويس جدا. وكده المكرونة بتاعتنا جاهزة، والبشاميل قرب يستوي اهو. المكرونة مستوية جميلة اهي. طبعا انا بسوي المكرونة بتاعتي يعني 80%، 90% كده، مش السوى الكامل اللي هي تكون مهرية، لا، يعني اقل من المستوية اوي بشوية. وننزل بقى كده بايه بشوية حلوين كده من البشاميل على المكرونة، ونقلبها تقليبة حلوة كده. كده كل حاجة جاهزة معانا. دلوقتي بقى جبت الصينية اللي انا هعملها، نزلت فيها معلقتين كبار كده من البشاميل زي ما احنا شايفين. ودلوقتي هنزل بنص كمية المكرونة او اكتر من نصها شوية، وهنفردها بقى كويس في الصينية. انا مزوده البشاميل وعاملاه خفيف عشان هما يعني اولادي طالبين المكرونه، عايزين مكرونه بشاميل جوسي، اللي هي بيحبوها ان هي تكون طريه كده وجوسي ومفرفطه، مش بيحبوهاش ان هي تكون قطعه واحده. فعملتها لهم بقى جوسي زي ما هما طالبين، فعشان كده انا مخففه البشاميل، والنتيجه كانت جميله جدا وطعمها خطير. تمام كده، فردنا كميه اللحمه كويس جدا. هنزل بقى بباقي المكرونه، ونحاول برضو نفردها كويس جدا. ودلوقتي هنزل بقى بباقي البشاميل، طبعا البشاميل بتاعي كتير، فهننزله بقى كده على على المكرونة. مجرد ما ينزل على المكرونة هيربط ولا اكنه خفيف، بس انا بحبش اعمله الا بالقوام ده. نسوي الصينية بتاعتنا كده. ودلوقتي انا هحط على وش الصينية بتاعتي ميكس جبن. فانتي لو حابة تحطي مثلا جبنة موتزاريلا او ميكس جبن ماشي، مش حابة تحطي ممكن تحطي بيضة عليها رشة ملح ورشة فلفل اسمر، وبتدهني بها الوش، بتكون برضو جميلة جدا. بس دي طبعا بناء على طلب الاولاد، فانا بعمل لهم اللي هم حابينه، طبعا هم اللي هياكلوا كده، وبألف هنا على قلبهم طبعا. فاللي هم عايزينه اعمله لهم، ونحط لهم بقى حبة جبن كده، ما نستخسرش في نفسنا حاجة، ونكتر لهم بقى الجبن كده تبقى جميلة جدا. ودلوقتي بقى انا شغلت الفرن، وهدخلها بقى في الفرن، هتاخد لون، وما تطلع هنشوفها مع بعض. ودي شكلها بعد ما طلعت من الفرن، ما شاء الله لونها جميل جدا. نقطعها بقى مع بعض، طبعا لازم نقطعه وهي سخنة،
لانهم عايزين بيحبوها وهي سخنه كده جوسي مفرفطه، فقالوا لي يا ماما لو بردت مش هناكلها، فانا بخرجها من الفرن اقطع لهم على طول. نسمي الله ونقطعها بقى كده. ما شاء الله جميله جدا وريحتها فظيعه. طبعا جوسي بقى لسه سخنة بقى مفرفطة بتترد، هم حابينها كده ومبهورين بيها جدا، وما عادوش عايزين اعملهم الا غير الطريقة دي. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير وتشتركوا في القناة، واشوفكم في فيديو جديد، ودمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.